السلام عليكم، مرحبا بكم. معكم ديكولز. مرحبا بكم في هاد لا نوفال فيديو تاع لو غيد الجيريان تاع بلود بورن. في هاد لا فيديو هادي راح نشوفوا لو سونتر دو كونفيرونس. سي اون نوفال زون اللي رحنا لها دو فوا. لا بروميير فوا كي حبينا نحلو واحد الباب، رفتتنا رتيلا جابتنا لهنا. اي لا دوزيام فوا كي غلبنا لو بوس تاع لا بريسيدون فيديو هذاك المعفون هذاك، رحنا هضرنا شغل اكزامينينا واحد لو كادافر كانت عنده اون كاش في راسو. دانا لان اوتر شوندولير في لا زون، في لا زون تاع لو سون دو كونفيرونس. باش تروحوا لا زون هذيك، enfin باش تروحوا لها اون بروميي ليو لازم يكون عندكم لو كازيوم. لو كازيوم ها هوك، هذا يا اخي ريكوبيرينا في لي بواز انتردي على واحد لو بي ان جي هو اللي عطاه لنا. فوالا. دونك واش نقول لكم على لو سون دو كونفيرونس؟ سي اون زون صغيره، لي ريكتونغولار، فيها بروميير ايطاج و دوزيام ريد شوسي. حنايا نبداو نكسبلوريو البروميير ايطاج، اون فوا نكملو بروميير ايطاج نحبطو لو ريد شوسي. لوبجيكتيف تاعنا في لا زون هادي وشنو هو؟ سي كاين زوج بيبان يدونا دو نوفيل زون. يدونا لو كوشمار دو مانسيس ويدونا لا فرونتيير دو كوشمار. فوالا. اذا عندكم كوكتيل مولوتوف ايكيبيوه، باسكو لي زينمي اللي راح نشوفهم دوكا ساهلين، ماشي حاجه تاع شنو، سونسيبل بزاف للنار. دونك حنايا واش نديرو؟ نروحو ديراكتومون لو سونتر دو كونفيرونس. لو سونتر دو كونفيرونس لا طومب تاعو هذه هي الفوقانيه كاع. ما نخرجوش لغيت شوسي، نخرجو في بروميير ايطاج. ا تو سويت. تري بيان. فوالا. الوغ هنايا رانا خرجنا في تيان لبس كوفر شاف تاعي. فوالا. الوغ هنا نخرجو الفوق. لي زينمي هادوما شغل سي با مخدومين بالما ولا سي با باش مخدومين. نورمالمون كا تكون نقتلوهم. فوالا. اون كا تكون نقتلوهم، مي شنو بالكو راكو تشوفو هنايا كاين زوج. غير نروحو نسيو نقتلو هادوك اللي راهم على لاكوش، هادو يبداو يتيريو علينا شغل البياد نتاع الماء ويوجعوا البياد نتاع الماء تاعهم. الوغ كي ندخلو اون زون توجور نرفدو راسنا لسما، باسكو هذا من داك يتعلقو في الحيوط. تانيك ما تنساوش تيكيبيو لي غالي باش تحبطوهم وكاو يكونوا معلقين. كيما هنايا ديجا وعندنا واحدة معلقة هاوليك، تيريو عليه يحبط. يولي كيديروه. ما تضاربوا لهمش ا ديستونس باسكو عندهم يديهم طوال. الوغ نولو من جهة لو شوندولي. حنايا واش راح نديرو؟ ما نروحوش قبالو، ندخلو على لاكوش لهنا كاين باب صغيرة. فوالا نحلوها ندخلو نشوفو لتحت شغل نون فيها هكذا، كاين بزاف بلي زينمي هادو نشوفوهم ومن بعد ماشي دوكا. وساهلين باش نقتلوهم باسكو يجيو غاشي يتحامى وكدا. دونك الوغ حبطو هذا اللي هنا معلق. فوالا. نكملو طريقنا. عندنا واحد راهو على لاكوش هاهوك. ضربو سقالي. الوغ لا نوت لهنا واش تقول؟ ماتر ويلام افي ريزون، ليفوليسيون سون كوراج سورا لا بيرت دو نوتر راس. كيما قال الحاج ويلام. الوغ نديرو لو تور هكذا جوست باش نكونتورنيو لي زينمي. سما كاين انيمي هنايا سي با او هنايا برك. فوالا. بالك كي يديرو هاد العفسة هادي ونقصولكم الدم. الوغ اون فوا نقتلو هادوما، نسيو ناتيريو هادوك اللي راهم لها. راني بون نافونسي باش تشوفو كيفاش يجو. راكو تشوفو هادوما راهم هنا يعسو فينا برك نجوزو منا باش يبداو يتيريو علينا بالما. شو يدو شحال طويلة. خلوه يجي اللي كيديروه. يدو تلحق حتى لهنا. فوالا. نجو منا عندنا ان جيون على لاكوش راح نشوفو بيان ابخي.
دوكا حنا اللي كيديو هذايا ناتيريوه. نسيو اي بي ا دوما ونشوفو بالك تصلح فيهم. Ouais, ça marche plutôt mal, plutôt bien. الفرات هادو هما اللي يتيريو بالقلل تاع الماء هادوما، شغل عندهم قلات ماء. نشوفو نسيو نتيريو على هادوما بكوكتيل مولوتوف اسكو صا دون. ما تنقش بزاف. شفتو كيف يتيريو بالماء. الوغ نرفدو ان مورسو دو بيغ دو سون. قاعد لنا نورمالمون ان انمي سي با فغا. قاعد لنا ان انمي وهنايا برك هاوليك. ابارامون لي زاتاك شارجي نقصولهم بزاف. فوالا اون فوا نقتلو الانمي هدايا دونك لا زون خلاصو قعد غير الجايون هذا ندخلو منه هاد الباب نحلوها. نورمالمون عندنا واحد معلق هاوليك نتيريو عليه بنغالي باش يطيح. نروحو نقتلوه. طاح لتحت ما طاحش عندي، بالي طاح هنا. بون معليش نشوفوهم بعد كي نحلو لي زونفي هادوما نشوفها. شتو سي اون زون ريكتونغولار فيها بروميير ايطاج و ريد شوسي لتحتو. فوالا ريكوبيريو اون رون لهنا اللي هي كومينيون. برك هادي كومينيون هادي حنا اللي عندنا تزيدنا 3 فيول 200 مي هادي تزيد زوج برك دونك اللي عندنا خير. نعاودو نوليو باش نروحو نقتلو لو جايون هذاك. انا لو جايون جو بريفير نقتلو بلي بي ا دو مان. نجيبو اللوسع خليه يكسر هاد العفايس هادوما كاع. نحب ندير لو ناطق بسيارات. بون ما جاتش باسكو نورمالمون لو كان تضربوه في راسو. فوالا نورمالمون هنايا جات وجعتو. فوالا هو مات وما مالكش ميم با هو اللي ما فاقش اللي مات. فراغمون جيبو. الوغ عندنا سلوم هنايا. تاو شنو مازال عندنا اون بورت. الوغ لا بورت اللي قلت لكم ما تحلوهاش، هاد لا بورت هادي انتردي تحلوها ماشي دوكا تحلوها حتى وين نكملو كاع لا زون باسكو هاد لا بورت تدينا لو كوشمار دو مان 6. بور لو مومون مازال ما نحلوها. نجيو نشوفو واش كاين هنا. عندنا اون نوت تقول l'entité lunaire son nom et les par Laurence et ses associés par le son. وهنا une note un peu bizarre. 3 tiers de cordon ombilical 3 tiers يطلقوا لكم une note هكذا ça veut tout dire. حنايا كومباتي ديسيبليني نجيبو 3 بيير دو كوردون نشوفو واش كاين. 3 كوردون 3 tiers de cordon نشوفو واش كاين. نحطو في السلم. الوغ كي نحطو في السلم نتلاقاو مع بي ان جي اللي هضرنا معاه لا بروميير فوا اللي جينا لو سونتر دو كونفيرونس. نشوفو واش يقول لنا. C'est impossible. Vous ne pouvez pas. Comment est-ce possible? يعطينا ايموت. Attendez un instant. Vous pensez que je suis mauvais? Moi? بون هنايا بو امبورط لا ريبونس تاعكم هكذا ولا هكذا سي كيف نقولو له وي. Vous me blessez. Vous vous trompez sur mon compte. J'ai partagé avec vous un grand secret. Vous avez assisté à un miracle et vous en êtes ressorti plus fort. C'est clair comme de l'eau de roche. Vous étiez une offrande pour mon Dieu. Mais vous ne deviez pas le savoir. Vous n'auriez jamais dû le savoir. Tout est bien qui finit bien. يضحك. نزيدو نشوفو. Qu'importe, ces détails sont insignifiants. Nous sommes de bons amis à présent.
Ceci saura l'exprimer mieux que les mots. يمد لنا ميتامورفوز اونتي غرق. حنا لا عندنا تزيد لنا لينيرجي 10%، هذه تزيد لنا 15%. Oh, ne doutez pas de moi, cher camarade. Qu'est-ce que l'amitié? Sinon une rencontre fortuite. اه بيان، هذا واش يقولنا. نحلوا الباب، نحلوا الباب، شوفوا وين نخرجوا. نخرجوا في لو شوندولي الاولاني كاع تاع كي جينا لهنا، كي فتنا التيلا هذيك وجينا لهنا. نكملوا قبالو. الوغ عندنا هذا الباب هنا على غوش. عندنا باب واحد اخر هنا. اها هذا لي طاح مقبل. والله ان كو جبتو، هذا لي طاح مقبل طيحنا يا اخي كنا الفوق. نروحو ريكوبيريو اون كلي اي ان ايكيبمون. الوغ ريكوبيريو اون كلي لهنا. ان ايكيبمون يونيفورم ديتوديون. الوغ دوكا عندنا دوز يونيفورم ديتوديون، وحده ريكوبيريناها في بيرغان وورلد اذا شفيتو، وحده ريكوبيريناها هنايا. الوغ راهي تاع بيرغان وورلد هذه هي، هاي ليك. وتاع هنا نو ديزولي، تاع هنا نيكيبيوها نشوفو واش عاملة. هاي ليك هي والسروال تاعها، هذا السروال تاعها. بون السروال تاعها بون ما يعجبنيش بزاف، شغل سروال كلاسيك. هاي ليك فوالا. اوكي نكملو، نحلو الباب هادي. الوغ شتو من قبل كنا لها الفوق، جينا هكذا حلينا باب هنا، هنا كيف كيف. فوالا دونك اون ا في جوست لو تور. هاد الباب تاني كما تحلوهاش، هاد الباب تدينا لا فرونتيير دي كوشمار. نحلو هادي. هنا كاين ان انمي راه معلق في الحيط، ما تقدروش تفيزيو عليه. واش نديرو؟ نجوزو نجريو برك يطيح. نولو له اللي كيديروه. فوالا نورمالمون سيتو. هذا واش كاين هنا، سي دو زيتام وان انمي. نخرجو كيما قلت لكم هاد الباب ايفيتيو تحلوها، ماشي دوكا تحلوها. شوفوا هنا واش كاين. نورمالمون كاين ان كوفر. فوالا جولي روج. هادي سي ان اوبجي تسحقوه في لي دونجون كاليس. جو كخوا كو ابخي الكيد ندير دي فيديو تاع لي دونجون كاليس باش نشوفو ابوبري سي كوا. فوالا الوغ هنا عندنا هاد الباب، فيو كو ريكوبيرينا لا كلي في لونفيلي منا. الوغ هنايا وجدو كوكتيل مولوتوف. ندخلو نحلو الباب وندخلو نجريو على لا غوش. فوالا شو شحال يجونا ما يخلعوكم نورمالمون كو يموتو. انا راني حايب نتيري بكوكتيل مولوتوف. فوالا شوفو شحال راهم يموتو. فوالا بالك يتيريو بالماء. نزيدو واحد مانيفيك راهم يموتو. زيدو هذا ما توقعنا حتى ايتام يعني مصامرين. بون نروحو اللي كيديرو هادو ما مش كاع جايبين خبر. زيدو هذا. فوالا اون فوا اللي كيديرو هادوما يبان لي تفو كو لي زيدمي خلاصو في سون دو كونفيرونس، ماتو كاع قتلناهم كاع. ندخلو هنايا récupérer une nouvelle arme اللي هي اوغور دي بريتاس. الوغ هادي اوغور دي بريتاس كي تيكيبيوها سي في لي زوبجي تصايبوها. لازم تكون عندكم لي زوتيريز تاع لي زوتي لي ديغا دي زوتيريز نتاعكم طالع. تنفوكي بارسيالمون يبريتاس. شغل جاب ربي هادي هي اللي يخرجوا شغل عفايس هكذا من يديكم و سي سا. فوالا اون فوا نكملو كاع لا زون نعاودو نخرجو لهنا لو شوندولي تاعنا ولا هنا برك. واش نديرو؟ نروحو دوكا اون فا سوكوبي بالبيبان هادوك. لا بروميير بورت نبداو تاع الريد شوسي التحتانيه. نروحو لو كوشمار دو نروحو لا فرونتيير دو كوشمار.
لا فرونتيير دي كوشمار فوالا نخليكم تشوفوا. هاي ليك لا فرونتيير دي كوشمار. ديجا غنبداو عندنا ان شوندولير لهنا نشعلوه. عندنا تاني شوفوا لهنا عندنا شغل اون طومب لهنا قدام لافلام تاعي كيما اللي عندنا في لو غاف دو شاسور. تسمى تبروفي كو باش نجو لهنا لازم نروحو لا طومب هاديك باش نجو لهنا. ماشي في هاد لا فيديو اللي راح نديرو هاد لا زون برك لهنا نقتل واحد ليزار هدايا. شتو واش عطالي؟ عطالي ان فراغمون دو بياس. تسمى تيك لهنا يقولوا لكم كو هاد لي ليزار هدا واش يطلقوا لهنا دونك سي با لا بان نتلتاو بهم. بون لا زون تاع البوس سي هادي لتحت وين كان هاد الشاطو. لو بون هذا ندوزو فوق لو بون باش ندخلو للبوس. احنا واش نديرو سي كو نطلعو نديرو كاع لو تور هكذا نضربو مع دو شاسور لهيها نجو منا باش نطلعو فوق لو بون نديبلوكيو راكورسي هنا تحتي و نكملو لا زون هادي. فوالا حنا دوكا نعاودو نولو لو غاف دو شاسور. وعلاش ولينا لهنا با لا سامبل غيزون باش نروحو نعاودو نولو لو سونط دو كونفيرونس باش نفتحو الباب الاولانيه هذيك اللي شفناها بروميير ايطاج. الوغ نخرجو بروميير ايطاج. فوالا بون شوي با اوبليجي نقتل كاع لي زينمي هادوما باك نعاود نولي منو نحبطو هذا نربحو شويه 1400 ايكو 100. فوالا نزيدو هذاك لها. ونزيدو هذا لهنا. سي باسكو نقدرو نضربوه منو باش يدير الجوز. نو ما تجوش. فوالا اون فوا نقتلو هدايا ومن بعداك او مدليو ترونكيليزون كاع بعداك فوزات لي تحبو تروحو تقتلو هداك ولا تقتلو لي زينمي هادوما كيما تحبو. حنا نحلو هاد الباب اللي دينا لو كوشمار دو مان 6. لو كوشمار دو مان 6 هذا هو سي اون زون سي لا دانيير زون تاع لو جو اللي نديروها. ما نديروهاش في هاد لا فيديو. سي اون زون صامته يلزم يكون عندنا ان ايكيبمون يريزيستي لالتيراسيون فولي. لي زينمي تاعها كاين بليزيور انمي. كاين دي جيون كاين راكو تسمعو شغل بيبي يبكي. صافي دير اذا سمعنا ان بيبي يبكي هكذا صافي دير انا نقربو على لوبجيكتيف. صافي دير كو لوبجيكتيف بعداك في لو شاطو هذا الفوق. حنا جوستومون رايحين لو شاطو مي قبل ما نروحو لو شاطو ديجا نقتلو البروميي انمي هادو هما لي زينمي. هاد لي زينمي يديرو دي ديغا د فودر مي بالاتو كيموتو هاد لي زينمي من داك يخرجوا منهم هادوك الحنوشه صغار لي صوطيو بارتو ويهاوشوكم من داك. دونك فات اتونسيون. الوغ نقتلو لي زان هنا اللي راح يمدلنا 3 مورسو دو بيير تري امبورطون. فوالا شوفوا نحبسو هنايا برك. راكو تشوفوا هاد لينمي هذا اللي هو ميت هنا شغل بالفليشات وكذا. هادو سي لي فلاش تاع لا فولي. ولو كان نطلعوا راسنا شويه شوفوا غير نتقربوا عليه كاين الضو شغل يشعل الضو صفر. الوغ كي يشعل الضو هذاك سي اون سورسيير كي تشوفنا سي لو سيرفو دو مان 6 هذاك كي يشوفنا يتيري علينا بدي فلاش يدير لنا لا فولي يقيسنا شغل يبدا غادي يتيري لا بروميير فلاش ماشي ينقص لنا الدم. بروميير فلاش ما دير والو دوزيام فلاش ما دير والو لا تروازيام فلاش تبدا تنقص في الدم. الوغ حنايا نشعلو لو شوندولي ونروحو لو غاف دو شاسور باسكو سي اون زون اللي نديروها بيان ابري. هذا بيان. اون فوا نولو لو غاف دو شاسور نسيو نطلعو لو نيفو تاعنا. عندي لي زيكوتسون هذاك نقدر نطلع بدون نيفو لونديرونس تاعي. Très bien.
باسكو في لا بروشين فيديو راح ندير لا فرونتيير دي كوشمار. في لا فرونتيير دي كوشمار فيو كو سي اون زون معمره بالبوازون كدا، دونك نسحق لونديرونس فيها. نطلع هذا نخوة. فوالا. بون راني نشوف كو راني 20 مينوت دو فيديو، دونك يكفيني لو نهضر لكم شويه على لي روي اللي جبنا. ريباري باك لارم تاعي، fortifier le coup précis à plus 7 vu que ما نسحقش دوك في la lampe de Ludwig، ما نسحقش les morceaux de pierre، نسحق un rocher de 200. alors نطلع هذا. نشوفوا au niveau des fortifications واش عندنا. مازال ما ريكوبيرينا دي جام فريمون ملاح. وي وهنايا في الكو بريسي سي عندنا وحده 86. فوالا. كونسيرنون لي رون نشوفو واش رانا دايرين. ديجا رانا دايرين كومينيون بلس 3، ميتامورفوز اونتي اورار نديرو هادية تاع بلس 15، و نديرو فيو كان رايحين لأون زون لي فيها البوازون نديرو او بروفوند كلاق. فوالا. شوفوا ديجا غير نديروها يبدا ينقص البوازون من الفوق، ديجا الكور تاعنا فيه البوازون، و نيكيبيو بيان سور لا توني تاع البوازون اي لي زونتيدوت اي انسي دو سويت. Voilà, donc on a fait le tour de centre de conférence. En fait, centre de conférence, c'est quoi? C'est juste un portail اللي يحلنا les deux zones اللي découvrirناهم اللي هما هنايا frontière des cauchemars et cauchemar 2006. Voilà. En tous les cas, يعطيكم الصحة اللي تبعتوا معنا لا فيديو. لا بروشين فيديو ان شاء الله راح نشوفوا لا frontière des cauchemars. فيها ان بوس، فيها دي زينمي صامتين، فيها البوازون، كاع كاع تاع الصح كوشمار. فوالا. دونك نقول لكم على بروشين ان شاء الله، والسلام عليكم.